التلاميذ في قناة قولة فيزيك ماتي تقديم دروس مصورة لمادتي الفيزياء والكيمياء وكذلك الرياضيات. فالحصة إن شاء الله نشوفوا درس جديد من دروس الفيزياء والكيمياء المستوى الثالث إعدادي، وهو درس لا ريزيستونس إلكتريك لا لوا دوم، المقاومة الكهربائية قانون أوم، وهو الدرس الأول من جزء الكهرباء. إذا على بركة الله فالدرس إن شاء الله غنشوفوا سي كوا ان كونديكتور أوميك، إلى دوزيام بارتي نشوفوا لا لوا دوم. إذا شنو هو الكونديكتور أوميك؟ الموصل الأومي. إذا هذا الموصل الأومي فهو واحد المركبة إلكترونية، مركبة إلكترونية تسمح بموت التيار الكهربائي، ولكن كتميز بواحد الكومبوزون ولا واحد الغروندور فيزيك كتسمى المقاومة. دونك لو كونديكتور اوميك سي ان ديبول باسيف، يعني باسيف يسمح بموت التيار الكهربائي، ولكن كيتميز بواحد الغروندور فيزيكي كتسمى المقاومة. هذه المقاومة تقاوم التيار الكهربائي، يعني تمكن من انخفاض التيار الكهربائي. إذا لو كونديكتور اوميك est un dipôle passif، est un dipôle passif ثنائي قطب ممرر passif caractérisé يتميز caractérisé par une grandeur physique appelée la résistance المقاومة، la résistance notée R majuscule. Donc son unité en système international est le ohm. Notez oméga comme ça، يعني اوميغا. اذا هذا الموصل الاومي واحد المركبه الكترونيه اللي كتميز بواحد الغروندور فيزيك، واحد المقدار فيزيكي كيتسمى المقاومه. يعني هو واحد ديبول باسيف، يعني كيسمح بموت الكهربائي، ولكن ديك الكومبوزون اللي فيه المقاومه اش كدير لنا؟ غير كتنقص ديميني لا طوس الكتريك، تتنقص لنا التيار الكهربائي. هو يسمح بموت التيار الكهربائي، ولكن يسمح بموت التيار الكهربائي، ولكن تينقص لنا شده التيار الكهربائي. دونك هاد الغروندور فيزيك c'est une grandeur physique s'appelle la résistance. Donc l'unité ديالها en système international هو l'ohm, oméga, notez oméga. Donc le symbole normalisé ديالها le symbole normalisé ديال هاد الموصل الاومي تندير واحد المستطيل في R ماجيسكول. دونك باش نمثل الموصل الاومي في واحد الدائره كهربائيه كنستعمل لو سامبول، الرمز الاصطلاحي ديالو هو واحد المستطيل فيه ار ماجيسكول. مثلا كتعندي واحد الدائره كهربائيه بسيطه، يعني عندي واحد المصباح مثلا، باش نستعمل الموصل الاومي كندير مستطيل وفيه ار كبيره. دونك هذا قاطع التيار. اذا هذا هو لو كونديكتور اوميك ديالي. دونك بما انه سي اون غروندور فيزيك، يدير عندي واحد لاباري دو ميزور ديال المقاومه ولا لا كونديكتور اوميك كتسمى الاوم متر. كنستعملو جهاز الاوم متر، ولا نستعملو لي كود دي كولور اللي شفتو في البروميير اني، ولا كنستعملو لا لوا دوم. اذا باش ريزيمي هاد البارتي الاولى، لو كونديكتور اوميك الموصل الاومي هو واحد ديبول باسيف، واحد الثنائي القطب ممرر يتميز بمقدار فيزيائي يسمى المقاومه، نرمز بحرف ار كبيره، وحدتها في النظام العالمي فهي الاوم، نوتي اوميغا. لو سامبول نورماليزي، الرمز الاصطلاحي ديال الموصل الاومي واحد المستطيل فيه ار ماجيسكول باش نمثلو في دائره كهربائيه بسيطه. لقياس المقاومه نستعملوا جهاز الاوم متر او لي كود دي كولور. يعني ملي الصانع ملي كيصنع لنا ديك الريزيستونس كيكون عندها الوان، كنستعملوا دي كود دي كولور، او نستعملوا قانون اوم اللي غنديمونطيو عليه دابا في البارتي الثانيه. اذا باش نديمونطي على قانون اوم تنحتاج هاد التركيب التجريبي التالي. كنحتاج واحد الجينيراتور مولد قابل للضغط، انا نرسمو. تنحتاج واحد الامبيرمتر مركب على التوالي. كنحتاج واحد ريزيستونس
عندي هنا قاطع التيار، واحد ريزيستونس، واحد الفولت ميتر مركب على التوازي. دونك باش نديمونطي كنحتاج مولد قابل للضبط، دونك لا جينيراتور. دونك باش نديمونطي على لوا دوم كنحتاج التركيب التجريبي التالي: مولد قابل للضبط، جينيراتور de tension continue réglable، قابل للضبط réglable. كنحتاج امبير متر، كنحتاج كونديكتور اوميك، وكنحتاج فولت متر. دونك هذا تيتحط في الامتحان الجهوي، يقولك التركيب التجريبي فولت متر. التركيب التجريبي يبرهن على قانون اوم، هذا هو التركيب التجريبي اللي خصكم ترسموا لهم. تنحتاج مولد قابل للضبط، غنقول لكم علاش مولد قابل للضبط. تحتاج امبير متر اللي قياس شدة التيار الكهربائي المار في الذرة، وموصل اومي. هنا ناخذ هنا لا ريزيستونس كتساوي لنا 100 اوم تقريبا، ناخذ 100 اوم ولا 100 اوم. هنا ناخذ واحد الموصل اومي عنده واحد المقاومه كتساوي لنا 100 اوم. الا اش كنديروا هاد التوتر المستبق قابل للضبط، اش كندير؟ كل ما كناخذ فالور ديال لا طونسيون وكنقيس شدة التيار الكهربائي، عاوتاني تنغير لا طونسيون وكنقيس شدة التيار الكهربائي، عاوتاني كنغير لا طونسيون وكنقيس شدة التيار الكهربائي، وبالتالي تنحصل على واحد الجدول اللي فيه لي ريزولطا اللي لقيت تجريبيا، وكنرسم لا كاركتيرستيك مميزه. كنرسم لا مميزه كاركتيرستيك كنرسم U en fonction ديال I، يعني كنلقى تغيرات التوتر الكهربائي بدلاله I، بدلاله شدة التيار الكهربائي. يعني كنرسم لا فونكسيون ديالي U. انا عندي U ملي كتسمع U en fonction ديال I، عرف بان U كاينه في لي زوردوني و I كاينه في لي زابسيس. دونك U بدلاله I ملي كنرسم الكاركتيرستيك تلقاها عباره عن داله خطيه، واحد المستقيم يمر سي اون droite passe par l'origine. ملي كنرسم لا كاركتيرستيك ديال اي اون فونكسيون ديال اي كنلقى واحد المستقيم يمر من اصل المعلم. اذا كنعرف في الرياضيات من ان تكون عندي مستقيم يمر من اصل المعلم عباره عن داله خطيه، يعني نقدر نكتبها على هذا الشكل هذا، نقدر نكتب ان او كتساوي واحد ك فوا اي. شنو هو هذا الك هذا؟ هو لو كوفيسيون ديريكتور، هو المعامل الموجه. باش كنلقى ك كندير او على اي، يعني نقدر نلقاها تجريبيا. ناخذ دي فالور كنلقى دي فالور من الشكل ديالي، يعني من الريزلطا اللي لقيت من لاكور، وكنحسب. ملي كنحسب هاد الكا هادي كنلقاها تقريبا كتساوي 100 اوم. دونك هاد الكا هذا الكوفيسيون ديريكتور ديالي هو هاد لا ريزيستونس، وبالتالي تتساوي واحد الكونستونت، وبالتالي تنستنتج بان ار كتساوي لنا او على اي. اذا في التالي كنبرهن على قانون اوم. دونك لا لوا دوم يساوي شي قلنا. لا لوا دوم يساوي التوتر بين مربطي الموصل الاومي. عندي واحد الموصل اومي ار، عندي اي تتمالي نفس التيار الكهربائي، عندي او. دونك شي يقول لي قانون اوم ان او est égal à R fois I. Donc هذه هو لا لوا دوم. U la tension en volts, I l'intensité en ampères, et R la résistance en ohm. دونك باش نريزومي هذه البارتي الثانيه، لا لوا دوم تيقول لي ان التوتر بين مربطي الموصل الاومي متناسب مع شده التيار الكهربائي، ولو كوفيسيون ديال التناسب ديال البروبورسيوناليتي هو هذا لا ريزيستونس. دونك او كتساوي لنا ار فوا اي. بالتالي ما عندي ان او كتساوي لنا ار فوا اي، نقدر نلقى ار. شحال كتساوي لنا ار انطلاقا من العلاقه الاولى؟ ان ار كتساوي لنا او على اي، ولا بغيت اي ان اي كتساوي لنا او على ار. كنت من اكزرسيس دابليكاسيون تمرين تطبيقي لا ريزيستونس électrique ولا لوا دوم. Donc question 1, calculer la résistance électrique d'un conducteur ohmique
à travers lesquelles passe un courant électrique I est égal à 167 mA et la tension entre ces bornes est égale à U est égale à 3 volts. شنو طلبنا في الكيسيونير ديالك؟ عندنا قال لك احسب المقاومه الكهربائيه لموصل الأومي يمر فيه تيار كهربائي I كتساوي لنا 167 ملي ولا طونسيون بين مربطيه كتساوي لنا U كتساوي 3 فولت. مثال السؤال الثاني عندنا لا ريزيستونس الكتريك دان كوندكتور اوميك كتساوي لنا R كتساوي لنا 33 اوم. La question 2. Calculer la valeur de la tension entre ces bornes واحسب قيمة التوتر بين مربطيه تلك بحيث أن I كتساوي 100 ملي أمبير. سؤال 3. Calculer la valeur d'intensité électrique telle que U est égal à 5 فولت. كلشي غنخدمو على R تساوي 33 أوم. يعني في الكيسيون الأولى غنحسب لا طونسيون وفي الثاني غنحسب l'intensité électrique. على بركة الله on commence la correction. La correction. Donc pour calculer la résistance électrique, شنو نطبق la loi d'Ohm. Qu'est-ce qu'on a répondu? Question 1. D'après حسب قانون Ohm. D'après la loi d'Ohm. حسب قانون Ohm. شي قلنا قانون Ohm؟ تيقولنا بها سيدي بأن U كتساوي لنا R فوا I. هذا هو قانون Ohm. تلك أن هاد U هذه خصها تكون بالفولت وهذه خصها تكون بالأمبير. عاد نقول بأن هذه خصها تكون عندي بالأوم. إذا ما كانش عندي هذه بالفولت وهذه بالأمبير ما يمكنش نقول هذه بالأوم. داكور. دونك شحال كتساوي لنا R؟ دونك R كتساوي لنا U على I. شوف لا داك باش كتعرف كيفاش تجبدها. تصور عندي هنا 10 كتساوي لنا شحال؟ هي 5 في 2. إلا بغيت 5 هي 10 مقسومة على 2 ولا بغيت 2 هي 10 مقسومة على 5 باش مابقاش تلفو في هذا. دونك أنا غنقلب على لا ريزيستونس R كتساوي لنا U على I. دونك أنا عندي U كتساوي لنا 3 فولت و I شحال كتساوي لنا؟ I كتساوي لنا 167 ملي أمبير. هاد الملي أمبير خصني نحولها للأمبير. شوف هذاك باش كنحول هذاك الملي أمبير بحال عندي تصور عندي بحال عندي المتر بحال عندي المتر تنعبر انا عندي المتر ديسيمتر سنتيمتر عاد الملي متر. عوض هاد المتر هذا بالأمبير يولي عندي هنا ديسي أمبير سنتي أمبير الملي أمبير. دونك 1 مليمتر ولا ملي أمبير هي شحال؟ صفر. يعني 1 ملي أمبير هي 0.001 أمبير. إذا خصني نحول هاد 167 ملي أمبير حيت أوتوماتيك باش نلقى هادي بالأوم خصني تكون عندي بالأمبير. دونك شحال تساوي لنا؟ غنعوض ندير 7 6 1 يعني 0.167. دونك 100 إي كتساوي لنا 167 ملي أمبير. إذا كتساوي لنا 0.167 أمبير. عاد ندير لابليكاسيون نيميريك. ابليكاسيون نيميريك. دونك R كتساوي لنا شحال؟ كتساوي لنا U على I كتساوي لنا 3 فولت على 0.176 أمبير. وندير لابليكاسيون نيميريك ديالي 3 مقسومة على 0.176 كتساوي لنا 17.96. الوحدة هي الأوم. راه ميمكنش تكتب شي فالور في الفيزيك بدون وحدة. إلا كتبت بدون وحدة كتحسب خاطئة. دونك R كتساوي لنا 17.96. في الكيسيون الثانية لا ريزيستونس دان كوندكتور أومي كتساوي لنا R كتساوي لنا 33 أوم. 33 أوم. عندي لا ريزيستونس كتساوي لنا 33 أوم. شنو مطلوب مني في السؤال الثاني؟ كالكولي لا طونسيون إلكتريك دابخي لا لوا دون حسب قانون أوم. ضروري خصكم تكتبوها دابخي لا لوا دون. كتبوها ضروري دابخي لا لوا دون. دونك U كتساوي لنا R فوا I. دونك شحال تساوي لنا R؟ كتساوي لنا 33 أوم و I شحال عندي لا فالور ديال I كتساوي لنا 100 ملي أمبير. اش غندير باش نلقى هادي بالفولت؟ خصني نحولها ديال الأمبير. عطيني 0.1 أمبير. دونك 100 بحال اللي تكون قويله يعني عندي 100 هي 0.1 أمبير. دونك U كتساوي لنا R هي 33 أوم مضروبة في 0.1. دونك 33 مضروبة في 0.1 كتساوي لنا 3.3 فولت. آخر سؤال عندي سؤال 3. نحسب l'intensité électrique d'après la loi d'Ohm. نكتب لكم هنا d'après la loi d'Ohm. La loi d'Ohm عندنا U كتساوي لنا R فوا I. عاد كنقلب أنا على I. دونك I شحال كتساوي لنا؟ هي U على R. U على R. دونك عندي 5 فولت نعوض U عندي هي 5 فولت
و ا شحال 33 اوم. هنا عندي ما نحول، دونك اي كتساوي لنا 5 فولت مقسوم على 33، دونك 5 divisé par 33 c'est égal à 0,15 ampère. دونك كنتمنى اعزائي التلاميذ ان هاد لابليكاسيون مفهومه مزيان ديال الدرس، يعني كيفاش نعمل ولا كيفاش نطبق قانون اوم، يعني كيفاش نحسب يو، كيفاش نحسب ار، وكيفاش نحسب اي.